تروحين واحد من المحلات اللي يمك. زين. شو يبيعون يمك؟ كلها مواعين ومواعين كذي. زين، ابيك تروحين حق محل. لا لا لا، لقيت. شنو وصل؟ اخذي glass. زين. وقطيه بالارض كسري. يلا. لا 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 لا، فشل. اخذي glass وكسري. وتاخذين جايزة الحين. لحظة خلينا نشوف. اخذي glass واحد وكسري. كسريه الحين خلينا نسمعها. زين لحظة، عندي اقتراح ثاني. ها؟ خلينا نسال. لا يعني ما تسالين، تروحين تاخذين ال glass وتكسرينه. سمعي، انا اعطيك. كسري واعطيك جائزة 30 دينار. لا ايش فيك؟ شوفي انت، سمعي، انت كسري وقولي oh sorry. اي كسري قولي sorry. والله فشل. مالي شغل، تسوينها تاخذين 30 دينار، ما تسوينها برد السجن. زين لحظة. يلا. خلينا اخذي glass كسري بالقاع. يلا كسري. بسمع صوته. ما اسمع. اطيح. شو تطيحين؟ لا كسريه. اطيح في اصباغ. لا يبا لا تكسرين شغلات وايد، شيء واحد صغير تسوي له سالفة. لا اخذي جلاصين كسريه. glass بروحه. لا لا كوب mug شيء، اي شيء مطط. اي بس ما ينكسر عادي؟ لا ابي ينكسر، طيب بالقاع ينكسر ابي. ولا تدشين السجن. زين خلنا نتنفس لحظة. انكسر ولا ما انكسر؟ انكسر؟ إيه. مبروك على 30 دينار. وقولي لهم sorry. قولي لهم sorry، قولي sorry. ما في احد يمي اصلا. قولي لنا احنا sorry. Sorry. يلا مبروك على 30، حياك الله يبا. حياك.